السلام عليكم. انا اختاريت نلبس الحجاب، حتى واحد ما قال لي لبسيه، حتى واحد ما بزز عليا نلبسو. عمر شي واحد في العائلة ديالي بزز عليا باش نلبس الحجاب، ولا كاع قالوا لي لبسيه، ولا جات كاع طاحت الفكرة باش يقولوا لي لبسيه، وعمرني تصورت راسي نلبسو شي نهار. ما كنتش كنلبس الحجاب في المغرب، ما كنتش كنبغي الحجاب. شي مرات كنت كنقول في راسي نلبسو ملي ندير 80 90 عام. ملي جيت لامريكا بديت كنلبس الحجاب وبدلت الحياة ديالي وعرفت الاسلام هنا في امريكا الحمد لله. ولكن علاش لبست الحجاب هنا وما لبستش حجاب ملي كنت في المغرب؟ علاش الناس كيجيو لبلاد اخرى، شي بلاد اخرى، وكيلبسوا الحجاب، ولكن ملي كيكونوا في المغرب ما كيكونوش يعني شادين الطريق؟ علاش؟ يعني الاكثرية، ماشي زعما كنهضر على كل شيء، حيت كاينين ناس مزيانين بزاف في المغرب بزاف. انا كنهضر على راسي وكنهضر على الناس اللي جاو الميريكان ولا جاو لشي بلاد خارجية وخداو la décision باش يبدلوا الحياة ديالهم وباش يبداو يلبسوا الحجاب. oui ماشي كنهضر على الحجاب يعني غير شي حاجة فوق راسك، كنهضر على شي حاجة يعني الواحد يتغطى والواحد يلبس بواحد الطريقة يعني اللي كتغطي الجسد وبطريقة محترمه وبطريقة اللي كيبغيها الله سبحانه وتعالى، بطريقة يعني باش الواحد كيحترم راسو وكيتقرب الله سبحانه وتعالى. انا جيت للميريكان ملي كانت عندي 17 عام، دابا عندي 23 عام، وهذه عامين باش كنلبس الحجاب. علاش الناس كيختاروا الاسلام وعلاش صعيب الواحد يتبع الاسلام في المغرب؟ فاش كنت في المغرب كنت كنعيش حياتي يعني حياة عادية والحمد لله، ما كانت ناقصني حتى شي حاجة، يعني كنت عايشه بخير والحمد لله. يعني سيدي ربي عطاني عائلة مزيانه، وبابا يعني ما شاء الله كان مهلي فينا وكل شيء. كنت عايشه في المغرب ما كنتش يعني كانوا كيقولوا لنا خصنا نصليو، كانوا كيقولوا لنا يعني شي حوايج يعني basic، يعني شي حوايج غير يعني basic زعما you know، خصك تصلي، خصك تصوم، ما خصكش دير هادي، ما خصكش دير هادي، فهمتي؟ يعني ماشي شي حاجة يعني. وكنا كنمشيو للمدرسة وكنا كنقراو على التربية الاسلامية وكل شيء، ولكن علاش كنقراو على التربية الاسلامية وكنحفظوا القران وكنعرضوه وكل شيء ولكن ما كنطبقوش داكشي؟ الاساتذة ما كانوش كيقولوا لنا يعني هذه ماشي غير مادة بانك خصك يعني هذه المادة هذه غادي تجيب فيها مزيان معدل مزيان باش تنجح، هذه شي حاجة، هذه الحياة ديالك، هذه شي حاجة اللي غادي تطبق في الحياة ديالك، فهمتي؟ ولكن ما كانوش كيقولوا لنا داك الشيء. والحاجة اللي زعما كانت كتاثر علينا بزاف وحنا شباب وحنا اطفال يعني ملي كنا صغار هي التلفازه. كنا كنتفرجوا في بارابول، كنا كنتفرجوا في الافلام الامريكية، كنا كنتفرجوا في الافلام المكسيكيه، حتى طلعت لنا في الراس يعني الافلام البرازيليه، كاع دوك الافلام يعني you know. So كنا حنا شنو كنا كنديرو؟ كنا كنشوفوا بحال دابا الافلام الامريكية وكنقولوا سبحان الله يعني الحياة ديالهم مزوينة ويعني لاباس عليهم، كي زوينين، يعني بزاف ديال الحوايج you know. So كنا كنتاثروا بزاف بدوك الافلام وكنا كنقولوا يعني هذيك هي الحياة. يعني ملي كيبان لنا شي واحد جاي من الخارج ولا شي واحد يعني نصراني ولا شي حاجة، حنا كنقولوا زعما نصراني، ولكن بغيت نقول زعما شي واحد براني يعني جاي من فرنسا ولا جاي من شي بلاد اخرى، يعني كنقولوا سبحان الله يعني عايشين واحد الحياة جميلة وكل شيء. وملي كنسمعوا يعني شي وحده دخلت الاسلام كنقولوا كيفاش دخلت الاسلام؟ ما يمكنش، هاو يعني كيفاش؟ الاسلام كيحرم بزاف ديال الحوايج وزعما وهما كيقدروا يديروا اللي بغاو وما كاينش اللي يقول لهم شنو درتو وهادي، وعندهم الحرية وهذا، وعلاش زعما كيدخلوا الاسلام؟ يمكن واقيلا غير زعما كتبغي راجلها بزاف ولا راجلها بزز عليها، ولا يمكن غير كتبغي راجلها بزاف so بغات you know بغات دير so because ما كنعرفوش يعني. كاين ديما كطيح لنا في البال علاش you know علاش، ولكن حيتاش you know ما عارفينش. So كنعيشوا الحياة ديالنا بان بغينا نكونوا بحال الميريكان، بغينا نبانوا بحال الميريكان، بغينا نلبسوا بحال الميريكان، بغينا you know نهضروا بحال الميريكان، ولا you know الاكثرية بحال فرنسا، يعني بحال فرنسا. So بغينا نكونوا بحال الفرنساويين، نهضروا بحال الفرنساويين، you know كاع داكشي اللي كاين بحال هكاك. So كنكرهوا البلاد ديالنا، ولينا ما كنديوهاش في الاسلام ديالنا، وكنا ما كنبغوش التقاليد ديالنا حقا، ما بغيوش نلبسوا بحال، ما بغوش you know نلبسوا بحال هكاك، خصنا نلبسوا بحال هذوك الفرنساويين ولا you know. So كنعيشوا واحد الحياة باننا باغيين نكونوا بحالهم you know. كنقولوا في راسنا علاش هما يعني مسهل عليهم ربي، وعلاش you know كلشي عندهم داكشي نقي وعندهم داكشي مقاد وداكشي وسميتو، يعني خصنا نكونوا بحالهم، وكنبغيو نتشبهوا بهم، وكنبغيو نتشبهوا بهم بالطريقة باش كيلبسوا، بالاغاني، بهادي، because داكشي اللي كيبينوا لنا في التلفازه كيبينوش لينا you know شي حاجة اخرى you know شي حوايج بحال هكاك. So كنعيشوا حياتنا كاملة كنفكروا بانهم عايشين الحياة الزوينة والجنة اللي في الارض هي الحياة ديالهم، right؟ So شنو كيطرا بان الواحد كيقول غادي نمشي للخارج، خصني نمشي للخارج، غادي نلقى الخدمه فين ما مشيتي كاينه الخدمه، مشيتي للزنقه كتلقى الفلوس غير مشتين، البنات كلهم models، ما كاينش كل شيء في الامريكان ولا في فرنسا ولا هذا، غير كلهم رقاق، كلهم الشعر صفر، كلهم العينين الزرق، كلهم زوينين كيحمقوا بالزين. بزاف ديال الحوايج كنفكروا فيهم، كان كنحسب لينا كاينين بحال هكاك، right؟ So شنو كيطرا؟ علاش الناس حتى كيمشيو للخارج عاد باش كيشدوا الاسلام؟ علاش ملي كيمشي واحد للخارج كيتصرفق ب reality check؟ reality check هي الحقيقه، كتجي عاد كتشوف داكشي بحقيقته، كتجي كتعيش مع الناس اللي هنا، كتشوف الناس كيفاش دايرين، كيفاش عايشين، كتشوف يعني كيفاش واش هما فرحانين في حياتهم، واش هادي كيسميتو، كتبدا كتدير l'analyse، كت analyser، كدير la recherche ديالك، right؟ كدير la recherche ديالك باش كتشوف يعني كيفاش هادو كيفاش عايشين وهذا، وكتجي ويعني واخا كدوز حياتك معاهم وكتخدم معاهم وكتعيش معاهم وهذا، ولكن كتحس براسك ملي كتجي كدير la comparaison، كتجي تشوف الديانة ديالك وكتشوف هما يعني الطريقة باش هما عايشين وهذا، كتجي وكتلقى بان الاسلام هو الطريق اللي هو الطريق الصحيحه، ما كاينش غير الاسلام. يعني كتلقى بان okay عايشين حياتهم وكل شيء، ولكن كتجي عاد باش كتعرف بالقيمة ديال الدين ديالك، عاد باش كتعرف بالقيمة بزاف ديال الحوايج. So الواحد ما يمكنش يعرف هاد الحاجة هادي حتى كيبدا كيدير la recherche على الدين ديالو، عاد باش كيبدا يعرف شنو هو الدين ديالو وشنا بزاف ديال الحوايج، يعني فهمتي؟ وكتجي ويعني الحمد لله بزاف ديال الناس كيجيو للخارج وكيبداو يلبسوا الحجاب، because كيعرفوا حنا في البلاد ديالنا كتجينا زعما الحرية هي المراة، يعني تعرى، تلبس داكشي مزير، انا زوينة وهادي وانا حقا I don't know what، فهمتيني؟ ولا زعما الا شي واحد زعما عطاها واحد ال compliment زعما انت زوينة وما شاء الله يعني وهادي، وكتحس براسها مزيان، ما عرفت شنو درت شي حاجة واعرة، ولكن اختي شحال غادي تحسي براسك مزيانه؟ غادي تحسي براسك مزيانه ساعة، ساعتين، نهار، شهر. كل مرة شي واحد يكتب لك comment في الفيسبوك ديالك بانك زوينه، الشعر ديالك زوين، la taille ديالك زوينه، things like that، ولكن هذيك غير temporaire، هذاك واحد la satisfaction temporaire، يعني غادي تحسي براسك okay مزيانه هادي، mais c'est temporaire. عاوتاني خصك هكا، عاوتاني خصك ديري une autre photo، عاوتاني خصك تلبسي بهاد الطريقة هادي باش يبقى داك ال compliment، وعاوتاني كيمشي داك الشيء، عاوتاني خصك عاوتاني un autre compliment، it's ولكن for how long؟ شحال يعني شحال ديال المده؟ يعني شي حاجة temporaire. الواحد كلشي غادي يموت واحد النهار، واحد النهار غادي تكبري، واحد النهار ما غتبقايش زوينه، واحد النهار غادي يطيح شعرك، واحد النهار it's like c'est temporaire، c'est temporaire، mais c'est pas un truc يعني كيبقى pour toujours. So شنو غادي ديري؟ تبغي ترضي هذاك الولد ولا تبغي ترضي اللي خلقك؟ واش بغيتي هاد الحياة هادي ولا بغيتي الحياة اللي عمرها ما غتقاضى، هي الحياة ديال الاخره؟ So الواحد يقدر يعرف يعني exactement. So بزاف ديال الميريكان ديال العيالات، يعني الحمد لله عندنا بزاف ديال الناس كيدخلوا الاسلام هنا في الميريكان وفي الدول الاخرين. في الميريكان يعني حنا we are millions، I think حنا شي 2 المليون تقريبا ديال المسلمين، و 70% غير العيالات اللي كيدخلوا الاسلام، يعني 70% العيالات اللي كيدخلوا الاسلام. علاش؟